احنا مسافرين، حبينا نوريكم اللبس اللي احنا هنسافر بيه. طبعا ده اول حاجه، ده البورنس بتاعي، ده البورنوس بتاع البحر اهو، ودي وده المايو بتاع توتا اهو. هو عباره كل عن حاجه تيشيرت بالمقلوب، تيشيرت وبطل وشورت ايوه اهو، بقيت عشان الظل. وادي بيجامه اهو، ادي بيجامه لسه هنطبقهم يعني. هتاخد بيجامه، هتاخد اتنين عشان ايه، بيجامتين عشان مش مطولين يعني، كلهم 3 ايام. وادي هتاخد ده جيم سوت، وكمان وهتاخد هاخد تيشيرت الطقم ده، هتاخد تيشيرت وجيبه بس. هو برضو طقمين خروجي. وعند مرنا هنا انا كده هاخد البورنوس برضو البورنوس بتاعي. ده. توتا هتاخد ده بتاعها عشان ده توتا شعرها يعني بتعقد خالص بيتعقد، فبتحطه على شعرها عشان ما يتبلش برضو. وتوتا شعرها بيتعقد في المية معها. انا طبعا اهو المايو بتاعي هبعت عشان الظل، اهو المايو بتاعي. هو مايوكم علشان مرنا مش عايزه تسمع. واخدت برضو بيجامتين واخدت هنا اهو، فستان اهو فستان برضو، كل حاجة طقمين. واخدت اهي البلوزة وبنطلون. بس، بلوزة وبنطلون اهو، هنطبقهم بلوزة وبنطلون وفستان بس. ويلا تابعوا معانا، هنصور لكم هناك طبعا. بصوا يا جماعة، احنا دلوقتي رايحين خلاص في طريقنا للغردقة. اعذرونا ان احنا برضو شكلنا مكبوش كده، ورايحين الغردقة خلاص اهو. بس انا اوريكم الطريق اهو، يمكن مكان عندكم قوي بس ما شداش وراها. ويلا هصور لكم هناك. طبعا كده وصلنا، طبعا ادي بحر اهو احنا، وهو انا برضو طبعا اهو. شايفين صوت البحر انتوا يا جماعه؟ اهو ده اهو، كنت بص بصور ده الشجر انا بالك على البحر اهو. اهو البحر هناك. مش عارفين احنا رايحين دلوقتي انهي بحر. لو رحنا البحر احنا لبسنا المايوهات، لو رحنا البحر هنصور لكم هناك. هو بولا لسه ما لبس المايو، انا وتوتا لبسنا. عملها اصورها لكم. انا وتوتا لبسنا ما عدا بولا. اهو المايو بتاعي، المايو بتاع توتا اهو، المايو بتاع سوسو اهو اهو. بس ما عدا بولا لسه ما لبست. هنصور لكم لو رحنا البحر، هنصور لكم مع اني لابسين المايوهات بس لسه ايه، لسه ما رحناش البحر، مستعدين وخلاص كده. انا ومقربه لكم خالص. واصلا البحر ده محدش بينزل فيه، عشان محدش بينزل فيه البحر ده عشان دلوقتي عشان كورونا اهو. بصوا مقربه لكم خالص على البحر. يلا كمل الفيديو لغايه اخر. بصوا يا جماعه، خلاص دلوقتي احنا رايحين البحر. لو لقينا بحر ان شاء الله هنروح اهو. توتا بتظبط في نفسها، بتظبط في البوني بتاعها. ولولو اللبس تحت طبعا، ده المايو طبعا اهو. هننزلين لسه على السلم، هنروح البحر لسه هنشوف. لولي جميل. طبعا ممكن تلاقوا وشنا مزيت شوية او منكوشين عادي. لو وشنا مزيت شوية عشان ولولو فرحانة يا ربي. لولو مش بتطلع من البيت فرحانة. وشنا مزيت شوية عشان حطينا كريم، حطينا كريم شمس فعشان كده اهو. يلا كونوا معانا طبعا يا جماعة. اهو البحر، احنا لينا بدري بنعوم بس عبال ما جبت الموبايل يعني من العربية. بتسالني ليه لابسه دي يعني. طبعا هو البنات بتاعها، فقلت ماما قالت لي انا شعري لما بكون في الميه المالحه بيتعقد لبست دي مكانها. ايوه. يلا وسوسو وريني اي حركتك يا اسو. ما تنطريش مية، انا مغامرة بامانة عشانكم ان انا انزل بالموبايل وخايفة. يلا يا سوسو استنوا اجيب لكم. بصوا يا جماعه انا هاخد ده هجيب لكم بوله. عايز تغطيه بس ما تنطريش بوشك. يلا
يلا يا سوسو عومي انت لوحدك. انا اغطس تاني كمان. بتشقلب بعمل اي حركة. لا ما هنا عشان عادي. واطية. استنى وريني يا يوسف. هو بصوا استنى اوريكم بشوي بولا اهو هناك. اهم بشوي بولا شايفينهم اهم. اهم. سوسو بتعمل زي السمكة فيش. توتا تعالي صوريني انا. يلا حصورني انا. اهو بشوي برضو. شوي بولا وسوسو وهذه توتا. يلا تعالي نشرف في ايديها وتصورني. يلا سوسو قولي باي ويعملوا لايك. روح فين ليك زعلانة؟ روح فين؟ ايه رايك في البحر؟ حلو. سوسو يا رب شعرها اتفلت. يلا يلا يا جماعه هاتي. يا سن. طبعا دلوقتي مرنا اهي بتشغلين ببدل اماكن توتا تصورني وانا اصورها كده. تيجي مرنا نعمل اي حركه اعمل غطس واعدل لك انا. انت عديتي لغايه الساعه لغايه كام؟ ده عشان انا نازله بالشبشب بصراحه. اهو خدي امسكي. اهو حطي تحت رجليكي. اهو يا جماعه الشبشب. وريني يا بنت الشبشب. لا امسكي تحت رجليكي. ضيعي خفيف هو كده. اوعي. عادي امسكي حتى وديتي الكبوره. يلا وادي سوسو. انا بتجرب على سوسو. طب وانا وادي مرنا. يلا بصي هعمل حركات بس هبعد عنك شويه. خلاص عشان انا برد. يلا استني. ابعدي اوسو ابعدي عشان هعمل حركه. ابعدي اوسو. يلا اعملي. خلص عشان انا برد. بس ان هي الحركه عميقه بس عاديه. برد انا بقول لك. المشكله ان احنا قاعدين في الشط. برد بقول لك. عادي بقول لك ايه. استنوا. واحد اثنين ثلاثة. 1 2 3 4 5. متخلفة. جت على وياه. عادي مش مشكلة. انا بقول لك استني هبعد عنك. مش مشكلة يا جماعة. كاميرا سليمة لغاية دلوقتي بتصور. وخلاصي. اعملي زوم. اهو ادي بتمرنا والغواصة العظيمة السليمة الحكيمة البليمة التاليمة الحلوينة. استني بصوا. وصلت فين؟ وصلت. اديني اهي يا جماعة. هي لا نقط بصوا يا جماعة. انا دلوقتي يا جماعة انا واقفة كده متصنفرة يعني مش عارفة اروح فين من كتر البرد. يلا صوريني تاني. اوعي مني. انا خايفة عشان يقع مني. اوعي. ما لا هتموتني لو وقع مني. بجد. بصي اعمل خلاص. اديني طبعا عليها زوم. انا بعيد عنيها ب100 متر. بمتر. تمام. هجيب لكم زوم على بشوي ولا هجيب لكم زوم على بشوي. ادي بولا وادي بشوي. مش عارفه اعمل حركه عشان شاط. وادي مرنا. مش عارفه اعمل حركه عشان شاط. مش مشكلة. خلاص وكده هنكمل معاكم لغاية الآخر. مش عارفه اعوم عشان قاعده على الشط وغير كده انا في الشبشب. يلا كملوا معانا لغايه اخر. طبعا سؤال هعمل زوم. يلا كده كتير. هاتي جداد. نرمي.
شوفوا له سوسو. بس توتا هناك عاملها زوم، يعني مش بعيدة عني أوي يعني. يا توتا يلا، جايبة الكاميرا عليك على فكرة. أنا هم بعاد خالص على فكرة، أنا بس عاملة زوم. يلا اعملي أي حاجة. ايه قاعدة مصرين إن هم يجمعوا قواقع، مخهم تعبان عادي. توتا بتغطس، بولا وقف مش عارفين بيعملوا ايه. احاول اقرب لهم، انا خايفه صراحه على الموبايل يعني. لو عادي بصوا هما فين، بعيد عني كده. انا لما اقرب لهم اهم هناك توتا شغاله بتعوم على ظهرها. بولا هو قاعد مش حاجه. وتوتا شغاله بتشاور لنا، خلاص مفيش تاني. استنوا نشوف توتا عايزه ايه تاني يا بولا عشان ما صورتش. اهو بولا شغال بيغطس بتشقلب. يلا دوري انا تشوفوني معاه. انت شغاله بتعملوا له. يلا انا دوري. شغالين لسه بيعملوا. انا خايفه صراحه اروح اقرب منهم. هم مش بعاد عني بمسافه حلوه، بس خايفه خايفه خايفه. قربت شوية بس مش عندهم. يا توتا، توتا حط شوف الطلون عشان ما يضيعش. يلا تعالي صوريني، تعالي صوريني. بس يا جماعة اهو البحر فيه اهو. بصوا ده حتة مفيهاش حاجة هنا، زي فندق قديم. اه نفسية. وايوه اوبا ولا بيغرقها بالميه ولا بيغرقها بالميه دي. طبعا انا ده من بعيد على فكرة، انا عاملاهم زوم. ايه بتعمل الكاميرا على نفسك؟ لا يا واد ما تعملش الحركة دي. ما الموبايل بعيد يا بنت الحلال. دي انا اتشقلب دي انا قعدت كذا مرة ان انا اتعلمها ما عرفناش. السنة اللي فاتت قعدت كذا مرة اتعلم عليها لغاية ما عملتها. وانا برضو السنة اللي فاتت يلا يلا بصوا نفس ما تشوفوني. يلا لا احنا الاثنين يلا الناحية دي. ده بس لا قربوا على بعضيكم، واحنا الناحية دي. قربوا على بعضيكم. ماشي انت يا ولد ابعد عنها يا ابعد عنها انت كده، روحي كده. لا مش عارفة من يا جماعة. انت برا واحنا اللي روح ابعد عنها. لا يلا بصوا الساعة، بصوا. ايوه اديني في الشقلباظات، اديني في الشقلباظات يا عبدو. برضه ممكن اكون مش عاملاها.
بولا غبي. عادي عادي. ممكن اكون مش عاملاها كويس عشان احنا دلوقتي على الشط. خلاص يا جماعة يلا باي. عايزة اعوم انا اشمعنى. ادي منى يا جماعة وادي بولا مع ناس كل همهم ان هم يجمعوا صدف. بصوا يجمعوا اسمها ايه قواقع دي ولا ايه مش عارفه. وفي على فكرة في ناس فيها حاجات حيه. ايوه او لو تعرفوها. كله حي كلهم حي. بصوا يعني ايه ماسكه 3 ازايز. مش هاكل فيها حاجة. لا بصوا حاطين فيها لما صودا. بصوا يعني ايه البحر زي البحر الاسود كده. مش عارفه البحر الاسود رمله الصودا ولا ايه مش عارفه. بولا اهي وريني. بص اهو تلاقي قوقع. بص الرملة. الرمله فظيعه وريني. بص يا جماعة ناعمة قوي. الرمله سودا وناعمه. ناعمة خالص. مفيده للبشره ولا ما تعرفش. انا بس ايه لا تخرب بيتك. هنشوف بنعمل سكراب. هاتي توته شويه هاتي شويه. بس احنا بنعمل دي بس عشان هي طالعه. احنا ساعات لما مش بتكون طالعه بنمسك بيتها لما بتطلع بندخلها بالازاز. طب هاتي شويه هاتي شويه رمله من الارض. حتى هي حاجه صوتها. ايه سوسو عايزه اي حاجه تحط في الازازه وخلاص. هاتي توته. انا عايزه صوتها. بصوا التوته ابخر حازم. بصوا حد عايز ابي صوتها. بصوا استنى مش عارفه ليه حاسه. بصوا رمله سودا بطريقه. حطي توته ايديكي ورايا. حطي ايديك ورايا عشان تبان. عندك التنين. بصوا مش عارفه باينه عندكم ولا لا من الشمس. هي رمله فظيعه. بصي توته تاعك. بس ريحتها معفنه. ريحتها ريحه بحر يعني جامد. بس بتعمل ايه؟ احنا لو هكتب لكم لو ليه الرمله لونها اسود بيبقى لونها اسود بعد ساعات. مش عارفه. هكتب لكم لو هتشوف في النت واكتب لكم لو لقيت هذه المعلومه. هنعمل يا لهوي يا لهوي. ايه ده يا لهوي شايفين ايه ده غريبه. ايه ده دي فظيعه دي كبيره خالص. استني اللي بيها الحته اللي هي بتطلع منها للنيل. لا بخاف بس مش مشكله. دخلت يا شايفين عينيها يا جماعه. نعمل عليها زوم. مش عارفه دي مظلمه في نفس الوقت. استني عينين دول عينين. استنى هعمل عليها زوم. زيها بالظبط. حطينا زيها اكبر. دي اكبر. نحطها يا جماعه نشوف درجتها نحطها ازاي. خاف يا جماعه زين من عينها الصراحه. يلا دخليها يا توته. انا خايفه قوي خايفه قوي اوسو. مش لسه مش اي كلام. على فكرة أنا قاعدة جنبيهم مش عاملة زوم ولا أي حاجة. تيجي يلا هنعمل تحدي نفس. يلا واحد. استنى بين بولا وتوته ونشوف مين اللي هيفوز. يلا 1 2 3. هشوف كل واحد قعد كام ثانية عشان هم مؤقت قدامي. هم نزلوا في 38. هم توته بولا. سوسو خليكي هنا. اهي سوسو هنا. لا خليكي هنا ثواني. سوسو توته طلعت في 54 وبولا طلع في 58. نشوف مين اللي فاز. كل واحد اكيد بولا اللي فاز وكل واحد يعد لنفسه كم دقيقة. شوف سوسو راحت فين مع نفسها. انا اصلا نفسي قصير فمش بعمل تحديات نفس. انا ممكن اكل بس تحديات بس شكل المنظر. انا المستغربة الرمل. ايه ده كله جمعناه. انا بحط ايدي وراها عشان تبان. مش عارفه باينه ولا لا. المشكله انها الشمس ضاربه في الموبايل. انا نفسي مش شايفه. فلما بروح البيت انا وبمنتج بشوف حلوه ولا وحشه. امسك بولا.
عايزة صدفة، عد صوت الصدفة. ليش كيس كاتشب يا جماعة أنا معلمة شغالة بصور بس. هقول لكم بس هو قاعدة أنا بقعد معاهم بس نزل عشان نزل. بصور صور دلوقتي. كمان صور كمان. هو ده ده كيس كاتشب كان لونه احمر زي اي انسان طبيعي بيلون فوتي. من مية، من كتر المية. وريني كاتشب عادي. كاتشب كاتشب عادي. يلا مش عارفة احنا لو طلعنا بالليل هناخدكم معانا، لو ما طلعناش هصور لكم احنا قاعدين في البيت بنلعب بس. معاك اتنين تاني. بولا لقيت 2 تاني. وريني يا بولا. يا مايا خدوا علي. لا خلاص حطيهم لسوسو خلاص عشان هي عايزة. خلاص أول سوسو ما يلاقوا واحدة تانية هحطها لك انتي. ماشي. مش عارفة ايه الفكرة ان هما يلموا على الصدف يعني. شفت بولا وتوتا قاعدين ازاي؟ انا بس مش شايفة. ايه ما في شعب تحتينا. في سوسو بتخاف، انا صراحة بعرف منها. شوف بس في حتت برضو رملها اسود. نصور نفسي ما بتعملوش حاجة. ومنكوشة عبط عبط. نرمين جوه ورا. خدوا خدها بيتها. واحدة ايوه صدفة صغيرة. توتة خلاص كفاية. هنشوف لو لقينا حاجة تانية نصورها لكم هنصورها لكم. يا جماعة بحبكم. يلا كمل الفيديو لغاية. على ظهري انا. توتة شوف حتى شوف فين. بس توتة بس الجداب ورا الجداب. يا ايه القرف ده. يا عم ظهري تصور يا عم ظهري. بس يا جماعة عم ظهري. صور يا عم ظهري. مصوراكي. يا وانا ابويا عايز اغطس واشوف. صوريني، عايز اغطس صوريني. عايز اغطس صوريني. استنى خلي نرمين صورني. استنى بصوا يا جماعه اغطس. كملوا معانا الفيديو. يلا باي كملوا معانا الفيديو. بصوا يا جماعه احنا خلاص كده مروحين البيت تعبانين خالص. ولو طلعنا بالليل هنصور لكم ان شاء الله باذن الله. تعبانه الشارع. شايفه باين ولا لا؟ كمل الفيديو. طبعا كده وصلنا البيت خلاص بعد ما استحمينا وغيرنا ولبسنا البيجامات. انا طبعاً لسه مش مسرحت طالعين. شعري. وطبعا مش طالعين علشان اول يوم سفر فطبعا كده وصلنا لنهايه الفيديو. عجبكم الفيديو بتدوسوا لايك والشير وسبسكرايب. سوسو ايه هي اللي بتصورنا على فكره شاطره يا سوسو، وهي بتحيينا يعني هي بتدور معانا. وسبسكرايب فعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. لو كنتوا زيكم. بس انا عايزه اعرفكم ما قلناش حاجه. بصوا يا جماعه احنا بصوا عايزه اوريكم الجو في الليل. انوار فظيعه. ايوه اه طبعا قبل الحظر عشان الناس اللي بتسال ده قبل الحظر. حتى لو كان احنا اصلا قاعدين في البيت يعني مش بنطلع. يعني انا بقول لكم والحظر الساعه 12. بصوا الجو فظيع. ويلا بس باي.